غواية، وهي الغواية أصلها شيطانها تفاحها وفصولها. هل أنت رمل هارب من بحرها؟ أم كنت تحلم بالخلود بجنة أبدية دون السقوط؟ قد راودتك بكيدها بقميصك المقدود من دبر، رأت من سحرك الشيطان يشعل جمرها وجحيمها. قد بادلتك الكره شوقا كي تراك، وهي البشيرة والنذيرة والملاك. حورية إن شئت يوما وصلها رغم الهلاك. شكرا. شغفي للزخم ينحني رصفة البدلات. شكرا لوائل، جميل جدا. والآن سنستمع إلى الشاعر الثاني في هذه الأمسية، الشاعر ياسر سعد. ياسر من مواليد بنت جبيل في جنوب لبنان، أنهى المرحلة الثانوية في مدرسة بنت جبيل الفنية، انتسب للجامعة العالمية للدراسات الإسلامية لكنه انقطع عنها واكتفى بدراسة الأدب والشعر. يكتب الشعر الفصيح والشعر المحكي. أصدر ثلاثة دواوين من الشعر، هي أصداء من خلف الشريط، خواب الحنين، وقواف عاشقة. هو عضو في الهيئة الإدارية للمركز العربي الأمريكي للثقافة والفنون. رحبوا معي بالشاعر ياسر سعد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قصيدتي اليوم هي قصيدة القمر. هي عن علاقتي مع القمر كعلاقة أي إنسان منذ أن كان طفلاً إلى أيام العشق والولا الحقيقة. أيها البدر المثير، يا سليل العجب من فجر العصور، يا سمير السامرين، يا سراج المدلجين، يا سفيراً لا يحاكيه سفير، يا سفير العاشقين، تحمل الأشواق شكوى من حنان أو حنين، ثم تمشي مفعما، ثم تسري مفعما بالشوق بالحس الدفين، فوق أطلال ودور حبها نار ونور، وينام الكل لكن أنت لم تفتأ بدور وتدور أيها البدر المثير. قال عنك الناس يا هذا الكثير، فضة سال الذهب، حق عاج من عجب، كعكة شيبت بنور. قال عنك الناس يا هذا الكثير، قيل إن الشمس تهواها وتعدو خلفها، وهي تهوى وجهك الحلو النضير. قيل إن الحوت يغتال البدور، وأنا قلت الكثير. كم رفعت الصوت في أيام حسبك صارخا بالحوت، لا تفرح بعسفك، إن قتلت البدر يا حوت البحور سوف لا نبقى ولا نبقي بحور. اترك البدر الأمير، اترك البدر الأمير، قال عنك الناس يا هذا الكثير. وأنا عندي الكثير، لست أنسى حين كنا كالفراش الطلق نرتاد الزهور، كيف أغلقنا عليك الباب في بئر السرور، ثم صحنا من غرور لا يحاكيه غرور. قد غدا بدر البدور بين أيدينا أسير، ويعود الصوت سجعا من شماريخ الصخور. قد غدا بدر البدور بين أيدينا أسير، ثم فوجئنا جميعا إذ رأينا في الأسير شخصك الفذ الخطير، ضاحكا تمشي الهوينا، فاندفعنا كالصقور
وفتحنا البئر لكن كنت لم تبرح أسير. نم قريرا نم قريرا قال صحبي نم قرير وأنا قلت كثير. أيها البدر المثير يا صديق العمر يا خل الأثير، كم تبدت فيك ليلة واستبدت بالشعور، كم تنام الليل كانت في فراش من عطور، وغيوم الصيف حامت حولها مثل البخور، رب أعواد وند في فؤاد المستطير، أحرقت فاحت فراحت من أحاسيسي عبير، رسل حب مستبد حول ليلانا تطير، غير أن القلب مني لم ينل غير السعير. نم قريرا نم قريرا قلت هالي نم قرير وأنا قلت الكثير. أيها البدر المثير يا إمام الوقت يا شيخ الشهور، أيها البدر المثير يا إمام الوقت يا شيخ الشهور، قال عنك الناس يا هذا الكثير وأنا قلت الكثير، غير أن الحق والحق المرير، أنت في هذا تدولى بالرحى، تطحن الأعمار منا كل ما فينا تدور وتدور. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.